चुके हैं। हम अपने मौसम मेहमान को दिन की तागियों से हम खुशामदीद कहते हैं। नहनु नरहिबु शैखना फज़ीलतु शैख अल-उस्ताद अल-दक्तूर नहनु नरहिबु في هذا المسجد بتاع الملك فيصل وهذا جميع الناس وهم يشكرونه ويرحبونه. الحمد لله آوى من إلى لطفه أوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داوى بإنعامه من يئس من أسقامه الدواء، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله من اتبعه كان على الهدى ومن عصاه كان في الغواية والردى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما يترى. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، ليس في حقوق الآدميين أعظم من الدماء لشدة أمرها وجلالة شأنها وكثير خطرها، وقد غلظ الله وعيد قاتل المؤمن عمدا، فقال جل وعز: ومن يقتل مؤمنا والفشل، وانتشر الشر والفقر وتخلفت الأمة، واتخذ أعداء الإسلام الذين قامت سياساتهم على الاستخفاف بحقوق المسلمين واستباحة أموالهم واجتياح بلادهم وتدمير اقتصادهم والاستيلاء على ثرواتهم وإشاعة الفوضى في ديارهم، اتخذوا تلك الخلافات وسيلة لتحقيق مآربهم الخبيثة. وقد قيل: لولا الوئام هلك الأنام. وانظر شهادة عظم في قلوب الموحدين شانها، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله بعثه ربه رحمة للعالمين بملة حنيفية وشرعة بالمكلفين بها حفية، فلم يزل يدعو بها وإليها ويناضل ببراهينها عليها ويحمي بقواطعها جانبيها، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله، فإن الأمس مثل واليوم عمل وغدا أمل، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا